ما تروحيش طيشي روحك كي الكلبه. عزي نفسك تلقاي اللي يعزك مهما كانت الجنسية تاعو. ولكن قاعد نحكي لك انا surtout هذيك كثرة تاع السوريين، بلا ما نزيد نحكي لكم مواقع والله غير نحكيها لكم تاع مواقع. اقسم بالله يا خوتي كان موقع الماني تاع الشات، والله يا خوتي صدقوني اقسم بالله طحت في سوريين ولعبتها لهم، طحت لهم سوري. والله يا خوتي والله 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 مدايرين في ال live هذاك مع يطيحوا ولا طاحوا في عرب، والله في قور واحد ما راه فاهم. والله يا خوتي يحكيوا مع جزائريات يا خوتي ب la cam ويفضحوا فيهم، قسما بالله العلي العظيم يصوروا فيهم وهم الاخرين مش فايقات. مديها جمال عيونه، جمال لحيته، جمال ما واش حنزيد نقول حوايج اخرين، فهمتوا؟ والله يا خوتي يعني عباك كنت درت فيديو حنا هضاري بزاف ومن بعد تكاكيت مع روحي. L'essentiel خوتي خواتاتي، ماشي خواتي، l'essentiel خواتاتي.